السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هازو الفلاون رافع معكم، طيحت لكم شوية الضوء باش تكون روبوزونت هكذايا. بونسوار ولا بونجور ميسيو دام. دونك اليوم جيت ندير فيديو باش نريبوندي لزيقوط هكذايا على الكتاب نتاع حمد بن سعادة، الكتاب تاعهم اللي داروه مع المرزوقي بريزيدون تاع تونس باش يريبونديو الكتاب نتاع حمد بن سعادة اللي داروا على هواري عدي وعلى بوشاشي هكذايا لي تينور اوتوبروكلامي دو حراك. دونك باش نعرفوا هذا الكتاب هدايا اللي يهضر عليه زيطوط نسميوه كيفاش يقدم لنا الكتاب وشكون اللي ريبوندا وعلاش ريبونداو الكتاب هدايا، ومن بعد ان شاء الله نجاوبوا له ونشوفوا شكون اللي يكذب هكذايا. تبعوا مليح. اصدر كتاب لما نتكلم عن المبادرات ونتكلم كتاب مؤخرا لبروفيسور عروة ويوسف تحت تقديم الرئيس الأسبق لتونس المرزوقي، يتكلم على أو يرد على ادعاءات المشككين للحراك، و تقدر تكلمنا عليه أكثر شوية؟ يعني طلعت عليه طلعت على الكتاب صدر قبل 3 أيام وأشرف عليه أخونا دكتور وبروفيسور هو في الحقيقة عباس عروة. كثيرين لا يعرفون أن عباس عروة في الحقيقة تخصصه لا علاقة له لا بالسياسة ولا بعلم التصالح ولا يعد فيه أيضا باع ولا بأشياء أخرى. يعني هو في الحقيقة دكتور اللي عنده 15 سنة، اللي أيضا حصل تقريبا باللي حصل على درجة البروفيسورة حتى أصبح بروفيسور. هو اختصاصي في الفيزياء الطبية، وهو أحد العقول البارزة في هذا المجال، وأيضا هو أستاذ في كبرى الجامعات السويسرية في مجال هو مجال الفيزياء الطبية. ولكنه أيضا من مثال إخوان كثيرين من إخواننا اللي وجدوا أنفسهم يتجهون إلى العمل السياسي والعمل الحقوقي والعمل الخيري، لأنه شافوا بأن هناك خلل وهناك نقص وهناك جهد يجب أن يبذل. بالمناسبة أيضا ربما البعض ما يعرفش أن أخونا مراد عينة مثلا على سبيل المثال هو دكتور في الفيزياء النووية، وهو خريج ربما أهم جامعة أو واحدة من أهم الجامعات العالمية اللي هي MIT، وسبق له أيضا أن كان باحث في السيرن اللي هو أهم أبرز مراكز البحث في المجال اللي كان فيه. ولكنه أيضا انضم إلى إرادة الشعب وإلى العمل الحقوقي والسياسي لأنه شاف الظلم وشاف الفقر. نفس الوضع بالنسبة لنا يوسف بجاوي أيضا اللي هو أيضا دكتور في الفيزياء النووية وأيضا حاصل على دونك تسمى يقدم لنا في لي ديبلوم تاعهم، ستادي لي ديبلوم تاعهم امان. يعني كيقول لك كثير من الناس ما يعرفوش عباس عروة في الطب الفيزياء الطبية وكذا، بروفيسور مراد هنا كيف تسمى هادو عطاكم لي ديبلوم تاعهم، ستادير هادو سي دي كرون مسيو سي دي كرون مخاخ هكذايا دمغه سي فري عندهم لي ديبلوم. حنا ما نكروش يا با دو بروبليم، بصح كثير من الناس ما يعرفوش كذلك. شوفوا شنو لكم على عباس عروة، هذه لازم الناس يعرفوها يا سي زيطوط. أنا عباس عروة قعد مع رامي الدلاتي ومفتي القاعدة في المغرب. دونك الفيزياء الطبية هذه من بعد تقعد مع إرهابي مفتي القاعدة في المغرب العربي، القاعدة اللي قتلوا شحال من ألجيريا في الجزائر بلي بومب في 2007 دوك داروا البومبات في الجزائر يا أخي لي كاميكاس باري دو غوفرنمون وكذا. أوكي، وهذاك رامي الدلاتي تاع جبهة النصرة وداعش تاع سوريا يكون عنده ديبلوم في الطب الفيزياء ولا ما يهمنيش أنا واش عنده ديبلوم، يهمني الأفعال ديالو. تقول راح يدير في حقوق الإنسان والسياسة وعلم المظلومين. كيفاش علم المظلومين هذايا؟ قاعد مع القاعدة تقول لي المظلومين، قاعد معهم مفتي على القاعدة يا صاحبي رامي الدلاتي
الدلاتي، وريت لكم داير فيديو عنده في لاباج ديالو تاع كاميكاز مع يما وباباه يجوا باش يبعثوا وليدهم يموت كاميكاز. هادو حقوق الانسان. نوريها لكم، هي والله نوريها لكم، كلش حنوريها لكم، بصح والله نوريها لكم. معليش نطلعوا شويه هكذا. هادي لاباج تاعو رامي الدلاتي، وريتها لكم بصح بالإعادة إفادة مليحة. هاي لاباج ديالو. عليكم السلام. أيوة. هذه مفخر حق ابنك. ليش مشارك يا عمي؟ وانت هذه المفخخة تاع ابنك. كيف أما سمعتوا؟ هذا رامي الدلاتي اللي قاعد مع عباس عروات، دكتور في الفيزياء الطبية. دوخ. ومراد هنا اللي ما يعرفوش قال في MIT بدراهم تاع الشعب الجزائري بيان سور. هكذايا. ومن بعد قال لك لي جورناليست اللي قتلوهم كي زونفون المارتي كي زونفاس المارتير. سيتي سا لو جو. هذا هو. تسمى هادو يمشوا مع الارهاب، قتلوا في الجزائر لي زانتيليكتويال، قال لك معليش هذاك هو البري ابيي، فغادي يقتلوهم كاع لي جورناليست لي ميدسان لي بسيكات لي كدا، اللي يقتلوهم كاع لي زون دو تياتر كدا. بصح نسمحوا لهم، علاش نسمحوا لهم؟ باسكو عندهم لي ديبلوم. تسمى كي تكون عندك ديبلوم تقدر تقتل، تقدر يا با بروبليم ماشي مشكل، بورفي تكون عندك لي ديبلوم. برك هذا ما كان تحيرو نسكنوا نسمعوا زيطوط. ماستر ماجستير في الفلسفة، في فلسفة العلوم على سبيل المثال، وهو أيضا أحد خريج واحدة من أكبر الجامعات العالمية على سبيل المثال. هؤلاء الثلاثة كلهم شاركوا في الكتاب، خاصة الدكتور يوسف بجاوي والبروفيسور عباس عروة شاركوا وأنتجوا هذا الكتاب في ظرف قياسي بضعة أشهر فقط، رد على فكرة البداية كان باش يكون رد على واحد يسمى بن سعادة اللي هاجم الحراك بقوة، واعتبر أن الحراك هذا هو وراءه الاستخبارات الأمريكية. تخيل يعني يوصل جنون الناس، يعني أنه وراءه الاستخبارات الأمريكية ووراءه جهات أمريكية، وهو صراع فرنسي أمريكي، أن بحيث أن الحراك يكون مع الأمريكيين والفرنسيين مع النظام. يعني واحد الحكايات نتاع ربما ما تمرش على البهايم، يعني فما بالك راح تمر على البشر. ومع ذلك هذا بن سعادة لما هاجم الحراك بقوة جابوه، هو أستاذ ثانوي أعتقد في كندا، جابوه وفتحوا له القنوات وفتحوا له حتى وكالة الأنباء الجزائرية وفتحوا له كثير من جرائدهم باش يهاجم الحراك. عنده تناقضات كبيرة، لأنه في لحظة معينة يقول الحراك المبارك كما يقول لك تكون، ومن بعدين يهاجموا يقول لك أنه مصدر المخابرات الأمريكية والمنظمات الخيرية الأمريكية إلى آخره. قال لكم باللي في الكتاب ديالو يقول بن سعادة دابور قال لك هذا أستاذ ثانوي، اسمه الآخرين شي ديكرون كدا، هو أستاذ ثانوي صغير ماشي حاجة. على علمك سي بن سعادة عنده دكتوراه فيزيك كان هكذايا، وراح لونسينيومون، يحب لونسينيومون، وكي تقري الثانوي أصعب من اللي تقري لصحاب اليونيفرسيتي، باسكو لي زادوليسون باش تدخلو وتحبب له القراية لازملك تكون مخ، سي ان بيداغوغ هو، فهمت؟ ستادير عنده ان دكتوراه فيزيك هو كان، دونك هو لا بريفيري. بن سعادة راهو يقري في الجزائر هكذا، يحبط بينيفول، هنا راهو روترات ينجم ياكل ويشرب رجل فوق رجل هكذايا، ويحبط للجزائر يقري في يونيفرسيتي دورو، الناس يعرفوا لي زيلاف تاعو يعرفوا، يقري باسكو يحب يعاون بلادو ويعاون لي جون تاع بلادو هكذايا. بصح انت هادو ما تهضر عليهم قاعدين مع القاعده، وقال لك لي زانتيليكتوال كي سون باس دو مارتي، هادو يقتلوا الناس مخاخ تاع البلاد كيما قتلوهم في التسعينات هكذايا، والاخر يقعد مع القاعده.
دونك الميزان ماشي كيف كيف. شايف بن سعاده يحبط البلاد يقري في بلادو، فهمت؟ كي تقول بروفيسور ثانوي بن سعاده داير كتابات نتاع الفيزيك هنايا تاع كيما تقول ليسي، وباش دير كتابات تاع الليسي في كندا تحبلك هكذايا، تسماك تقري كاع اون جينيراسيون، راك تخدم راك كيما نقولك راك تبرودويزي، ماشي كيما نتوما تبرودويزيو في الارهاب، نتوما تخلقوا الارهاب وتساندوا الارهاب. دوك نوريها لك. دونك يا اون كروند ديفيرونس. شايف سي با ماشي ميزان واحد نجي نحامي عليه وياك باش يريبوندي لكم هكذايا، بصح هو عمره ما يقول لك انا عندي ولا ندير. دونك جو مبيرمي نقول لك انا واش عنده باسكو نعرفو هكذايا. دونك تحب تقيس بلي ديبلوم غير وبلي قيس بالافعال ماشي بلي ديبلوم. واش راهو يدير بن سعاده لبلادو نتوما وحدكم ما دارها هكذايا. شوف تقول بن سعاده باللي قال اتاكا الحراك هكذا، وقال بلي الحراك امريكي ضد فرنسا وكذا. نتحداك قدام كاع الجزائريين، جيب الكتاب نتاع بن سعاده انت ما قريتوش وحدكم ما قراه، وجيب لي واش راك تقول في الكتاب تاع بن سعاده. هاي نتحدى قدام كاع الجزائريين، على بالي بلي التحدي تاعي ما والو، ما تقدرش تريبوندي. تبع مليح باش الناس تعرف برك. هذا الكتاب تاع الحراك هو ما هضرش على الحراك، هو إلا بارلي كي بدا الحراك نطق هو ريعدي وقال لك باللي نديرو بوشاشي زبيدة السول في مارس كما تحبوا تفليقه. قال لك نديرو بوشاشي زبيدة السول وطابو نديروهم هما يديرو ترانزيسيون. نقرا لكم شويه. Qui sont ces ténors autoproclamés du Hirak? يقول لك le Hirak algérien a fêté son premier anniversaire en février dernier. Cet événement majeur dans la vie politique de l'Algérie a bouleversé tous les codes du pays. C'est un événement majeur, c'est un grand événement. Il a modifié la psychologie d'un peuple, a aiguisé son sens de la discipline, c'est un peuple discipliné, a soudé ses rangs dans un objectif commun contre le despotisme et la hogara, et a réussi avec brio le déboulonnage d'un système prédateur et sa meute de serfs. شوف أو يقول لك باللي هذا الحراك ديسيبليني إلى أوني تو الموند باش طيح الديسبوتيزم. دونك أو يشكر في الحراك موش يهضر على الحراك هو، لا وهادو كي تهضر عليهم يقول لك راهو يهضر على الحراك باسكو هما اللي كنا ليهم يقول لك راهو يعطاكي في الحراك باسكو هما في بالهم هما الحراك. هذا اللي يحب يسقم لا كومبريونسيون بالكتاب تاعو بن سعاده. تبعوا مليح. Une vraie campagne de salubrité publique scandée de concert dans les rues de toutes les villes du pays avec la classe, la véhémence et le temps que requièrent ces moments historiques. La classe, la véhémence et le temps. Contre le despotisme. Donc, هنا ما راهوش يسب الحراك، ما هضرش كاع الحراك. شوف. ومن بعد يهضر على هواري عندي كي بروبوزا هذوك ثلاثة. دوك تشوفوا. يكذب عليكم كذاب، ما قراش الكتاب، ما بقى واحد فيهم ما قراه، كاع اللي كريتيكاو الكتاب تاعو ما قراوهاش، حبوا يقول لك باللي هو كونتر الحراك. شوف. شو واش قال هواري عندي كي بدا الحراك في mois de mars. قال que les décideurs doivent accepter le caractère public de l'autorité de l'État. Ils doivent demander à celui qui fait fonction de président aujourd'hui de démissionner et de nommer une instance de transition qui exerce les fonctions de chef de l'État. قال تسمى لازم بوتفليقه يتنحى ونديروا لجنه اللي تحكم في بلاصه الإيطا. شكون هذه اللجنه هذه؟ Alors, chef de l'État, Moustapha Bouchachi, Zoubida Assoul et Karim Tabo devraient être sollicités pour exercer les prérogatives d'une présidence collégiale qui nommera un gouvernement provisoire qui gérera les affaires courantes et préparera les élections présidentielles et législatives dans un délai de 6 à 12 mois. Les généraux doivent aider à la réalisation de ce scénario et dire une fois pour toutes que l'armée appartient au peuple et non l'inverse. C'est-à-dire يقول لكم هو اللي عندي نديروا بوشاشي زبيدة عسول وطابو في بلاصه الحكومه بلا واحد ما فوط عليهم، بلا واحد ما خيرهم، بلا واحد ما قال لهم انتوما تمثلونا. هو اللي عندي قالت لازم نديروا هكذايا. ابارتير دو لا بن سعاده قال لك علاش هو اللي عندي بروبوزا هادو، وعلاش بروبوزا باغ اكزومبل بوشاشي، وعلاش زبيدة عسول وعلاش طابو هادو، علاش زعفوا رشاد
على الكتاب تاع بن سعاده قال لك اتاكا الحراك باسكو هادو اللي كانوا كاع دايرين براشات دايرين فيترينا للشعب تسمى بوشاشي طابو عسول ما يدوهاش فيهم وهما اللي سينياو معاهم هذيك لا بلاتفورم اللي دارها هنا على الدري كوليجيال باسكو داروا اون بلاتفورم ويقول هذا هنا في فيديو حنا خدم مع الديبا تاع الحراك درنا بلاتفورم باش نديروا زعما اون كوميسيون كوليجيال هكذا باش نحكموا نديروا ترانزيسيون هادوما اللي كانوا تاكلين عليهم باش الشعب يدير فيهم كونفيونس واللي كانوا في الجزائر نساوهم كاع ستادير هادوما اللي خيروهم اللي قراب لهم هو قال لك وشنو هي العلاقه نتاع هواري عدي باش خير بوشاشي وراهي العلاقه علاش خير هادو صاب باللي بوشاشي مع هواري عدي في الكتاب هذا ما هضرش على طابو باسكو قال حنايا هيسا في الحبس ما نهضرش عليه هكذايا صاب باللي طابو واسمو بوشاشي مع هواري عدي يخدموا مع لانيد لا ناسيونال اندومنت فور ديموكراسي اللي هي تفينونسي كاع لي زونجي اللي يقلبوا البلدان باش زعما يديروا الديمقراطيه وهما يقولوا هذا تسمعوا مليح واش يقولوا يقول لك واش يقول لك هنا pourquoi le sociologue a-t-il proposé ces personnes علاش خير هاد الناس en particulier et ce très peu de temps après le début de manifestation les connaissait-il personnellement est-ce كان يعرفهم هذا شخصيا avait-il discuté avec elle et pris connaissance de leurs programmes respectifs est-ce كان عنده بروغرام قصر معاهم كذا علاش قالوا هذوما y avait-il une coalition sous-jacente au Hirak pour proposer une liste en particulier qui était le fil conducteur qui reliait ces personnes au professeur Lioni وشنو هما الحاجات اللي كانوا يربطوا بين هذا اللي اسمه البروفيسور عدي مع بوشاشي وهاد الناس هذوما اوكي Tout le monde avait remarqué, bien entendu, que ces noms avaient émergé comme par enchantement, très tôt de la houle du Hirak. Mais que ces personnes en particulier soient désignées par le Houari Addi, cela est loin d'être anodin. En effet, la recherche de dénominateurs communs exige aussi bien un retour vers le passé qu'une observation de l'actualité récente. L'actualité récente. C'est marqué باش نفهموا لازم نعاودوا للور باش نعرفوا شنو هي لا غولاسيون بيناتهم. ماهوش يهضر على الحراك. هو يهضر علاش هاد الناس خيروهم. يقول لك commençons tout d'abord par le passé de la précieuse documentation de la National Endowment for Democracy. روحوا شوفوا لا دوكيومونطاسيون تاع لا نيد. هكذايا. يقول لك لا نيد est un illustre organisme gouvernemental américain درت لكم انا بزاف لي فيديو كان بزاف نهضروا على الفيديو باش نعرفوهم للناس américain d'exportation de la démocratie qui a été derrière les révolutions colorées et le printemps arabe pour être suicider et comprendre le rôle de la NED, reprenant la déclaration explicite du directeur du groupe d'études qui a fondé cet organisme, Allen Weinstein. Beaucoup de ce que nous, la NED, faisons aujourd'hui, se faisait secrètement il y a 25 ans par la CIA. يقولوا تاع لا نيد واش رانا نديروا فيه اليوم حنايا 25 سنه من اللور كانوا يديروه لا CIA. تسمى راهم يديروا خدمه تاع مخابرات. هذا هو يقولها. Le fondateur d'ailleurs. Ainsi, dans les années 90-2000, et ce durant plusieurs années, le Houari Addi a fait partie de l'International Forum for Democracy Study, recherche consigne, de la NED, en français, Conseil de recherche du Forum international d'études démocratiques. Aussi étrange que cela puisse paraître, cette remarquable collaboration scientifique ne figure nulle part dans le CV. Selon le site de la NED, le Forum international d'études démocratiques du National Endowment for Democracy est un centre de recherche, de discussion, de réflexion et d'analyse de premier plan sur la théorie de la pratique de la démocratie dans le monde. Créé en 1994, le Forum s'efforce de combler le fossé entre la recherche universitaire et la pratique de la démocratie à travers plusieurs initiatives. Le Journal of Democracy, le principal journal académique sur la démocratisation, hébergeront des programmes de bourse pour les militants, journalistes et universitaires de la démocratie internationale. Houari Addi, la liste des membres قدامنا. Donc, هاد الناس هادوما كيما هواري عدي وكيما بوشاشي كانوا يفينونسيو فيهم لا نيد ويخدموا معاهم. فهمتوا؟ بلي دوكيومون وريتهم لكم لي دوكيومون. هكذا. يصطاليو معاهم ويديروا معاهم دي ريونيون ويديروا معاهم دي ريشيرش علاش يروحوا هكذا ويفينونسيوهم هكذا باطل سي غراتوي نو
هادو هما اللي فورميو لي جون اللي قلبوا البلدان. ماناش يقولوا الناس تاع الحراك هما يقيدوا فيهم لاناد، نو ما قلناش هكذايا. حنا نقولوا الناس اللي يحبوهم، اللي يحبوا يمبوزيوهم للحراك باش يمثلوا الحراك، هادوك الناس هادوك يخدموا مع لاناد ويفينونسيوهم. بصح في الكتاب تاعهم هادو ما ريبونداوش على هادية. دوك تشوفوا واش يهضر، دوك تشوفوا ولا كان ريبوندا ولا لا. الكتاب بدا على هاد الشيء، عمرو ما قال الحراك يمشوا فيه الامريكان، يمشوا الروس اللي يحبوا يحكموا الحراك، كيما هادو رشاد، كيما هادو ما بوشاشي وكذا، هاد لي زوانجي هادو ما كامل. وحنا كي ضربناهم ما صابوش روحهم، باسكو فيقنا الشعب باللي ردوا بالكم الحراك لازم يقعد الجيريان، ما لازمش يخرج من الكونتكست الجيريان. ردوا بالكم هادو راهم يخدموا مع دي زيترونجي، لي زيترونجي اللي يخدموا جوستومون هاد الخدمه اللي يقول لك نستوريو لي ديموكراسي في لي بيي، زعما كيما لالجيري، كيما لا ليبي، كيما لا تونيزي، كيما اليمن، كيما مصر، كيما سوريا، كيما كذا. شوفوا وين لحقوا. علاش؟ باسكو دخلوا لهم الاسلاميين في الوسط، هما جام يحبوا يخلوك تلحق لا ديموكراسي، على بالهم بلي كاين بروبليم اسلاميست يقلبوا لك الحاله، يريبوا البلاد والعسكر ويدخلوا لك الاسلاميين ويسقطوا لك بلادك، تتكسر بلادك تروح. امبوسيبل تعاود ترفد راسك، وبعد هما تشوفوا لك حنا نجيو انترفيوني وهم دونجي على الاسلاميين هذوما كيما راهم يديروا دوك، ضروا عليهم. فهمتوا القضيه وين راهي؟ هذا يكذب عليكم، يقول لكم الحراك سبوا الحراك رايحين ديفونديو على الحراك، نو هما راهم يديفونديو على روحهم. هم ما قدروش يدوا الحراك، هاو الجمعه البارح واحد ما خرج، ماتوا بس قعدوا غير صحاب رشاد هذوك يخرجوا كميشات هكذا سيتو. حابين يكونتروليو الحراك، حابين يديوها الحراك، حبوا يولوا هما اللي ليدر تاع الحراك، بصح ما خليناهمش حنايا، عقبهم. بصح عمرنا ما عطاكينا الحراك حنا، ولا بن سعد عطاك الحراك، ولا قالك علاش يديروا الحراك وعلاش كذا. سي ليجيتيم هذيا، شعب قام باش يبدل السيستم، عنده الحق. دوك لا مانيير كيفاش تبدلوا، كل واحد كيفاش يخدم على لا مانيير. ان شاء الله نلحقوا كيما يقول لك اون مانيير نفهموا عليها كامل، سا سي تري امبورطون. دونك هادو يكذبوا عليكم، يقول لكم باللي وسب الحراك، ما هضر لا على الحراك، ديكوفر لهم هاد المؤامره هذه اللي كانوا حابين يقيدوا الحراك بها. ولي زاميريكان كاع الامبرياليست يقول لك خليه تخرب من بعد حنا نانترفونيو، تسمى يدخلوا الشعب مع العسكر، كيما راهم يقولوا دوكا العسكر. علاش؟ باش يريبوا العسكر ديالنا. فهمتوا؟ وراحوا جابوا يقول لك كتيب هذه باش نوري لكم، بقى لكم غير شويه من الكتاب باش تعرفوا بلي يكذب عليكم. كي عراهم قال لك ضرب في الحراك. هذه وحده، هذه زوج. سمعوا لا سويت. بطبيعة الحال بدا كان على اساس ان يكون فيه مقال للرد عليه، لكن لما اخواننا دخلوا في البحث على الموضوع وجدوا ان هذا بن سعاده وراه كوارث، وان علاقاته، لان الكتاب نتاع بن سعاده كتيب دار له التقديم شخص يسمى ماجد نعمه، وشخص اخر يسمى لفبري نظن او الفبري او مانيش متذكر اسمه، وهذا الشخصين مرتبطين معاه ومرتبطين معاه مرتبطين مع اجهزه مخابراتيه فرنسيه، ويحضروا ما تقوم به المخابرات الفرنسيه عن طريق بعض المراكز وذاكرين. فوجدوا انفسهم فيما بعد بكتاب في اكثر من 300 صفحه وبكثير من المعلومات، كثير من التفاصيل، كثير من الريفيرونس، كثير من البروف، البراهين اللي تثبت انه في الحقيقه بن سعاده هذا هو شجره تغطي غابه من الثوره المضاده، وانه تلقى الدعم الكامل من عصابات الجزائر، من النظام الجزائري، وهو في علاقات هو واللي معاه قرب منه واللي عنده علاقات بهم في الحقيقه يشتغلوا مع اجهزه مخابراتيه عالميه، هم اللي يشتغلوا مع المخابرات وليس الحراك، وانه داخل فيها محمد دحلان، داخل فيها الامارات، داخل فيها فرنسا، داخل فيها عده اجهزه. فراحوا تعمقوا في الردود،
ووجدوا هذه الكوارث. ولذلك طبعا هذا بن سعاده هذا كان هاجم الهواري عدلي، وكان هاجم اخرين، كريم طابو، هاجمني انا، هاجم اخرين، يعني كل ربما الوجوه المعروفه للحراك وللتغيير الشعبي من اجل دوله مدنيه هاجمهم وبقوه. فلقاو عنده كوارث هو والارتباطات نتاعو. والحقيقه انا انصح، هو فيه الان النسخه الفرنسيه، كتب بالفرنسيه اساسا، لان جاء رد على كتاب سعاده الكتب الفرنسيه اساسا ايضا، ولكن فيه الان عمل على ترجمته وسيكون مترجم حسب فهمت من خونا عباس عروه، مترجم خلال اسابيع والى العربيه، وقد يترجم الى الانجليزيه. قال كتيب بن سعاده كتب كتيب وما كتبوا 320 باج، 320 باج اش اللي قراه؟ شكون اللي قرا 320 باج؟ شكون؟ وتعرف شحال كتبوه؟ جابوا المرزوقي الاكس بريزيدون تاع تونس، جابوا المرزوقي باش يريبونديو له. واش دخل المرزوقي في الكتاب؟ زعما جابوه باش يوري المرزوقي بلي زعما شغل الطوال مضاده، فهمتوا؟ وقال لك بن سعاده ولا بيفيار، ما عرفش يقول لا بيفيار، باين ما يعرفش لا بيفيار، ما اسمه ما يعرفوش هكذا. قالت لا بيفيار وكذا، ويخدموا مع المخابرات الفرنسيه. دوك نوريك، شوف الكتاب تاعهم فيه 300 اون ديفونس دو حراك، 320 باج يا الخاوه، 320 باج. شوف شحال يكتب فيه، شوف نوري لكم. بريفاس بن يوسف المرزوقي، يوسف بجاوي، عباس عروه، محمد دوره، موسى بن محمد، صديقيه بن عكنون 6، مخلوف لاريوي 7، سفيان المساني 8، الهواري عدي 9، زبيدة السود 10 هكذايا، وراه شادون لو حراك زعما 10 باش يريبونديو على 100 باج نتاع حمد بن سعاده. تسمى لو كان كتب لكم كتاب تاع 320 باج وكلا تروحوا تنوضوا بورقيبه من القبر. يا خا 10 باش يريبونديو، ويلو ما قال لكم والو، قال لكم عطونا وعلاش راهم يفينونسيو فيهم لانات هادو. سيتو هذا ما كان الطورة المضادة والحراك يخدموا مع الامريكان، ما كانش كاع الهضره هادي، كاع ما تيكزيستيش. الكذب في الكذب، باسكو راهم مزعزعين، ما قدروش يحكموا الحراك، باسكو الشعب الجزائري مارق. هما يقول لك الشعب الجزائري مارق يا الدوله، حنا كان نقول لك الشعب الجزائري مارق يا الارهابيين، فهمتوا؟ راحوا ديبوزاو بلانت بمحسن عبد المؤمن في لابلجيك. يا اخي نتوما جزائريين وهو جزائري، علاش ديبوزيو به بلانت؟ طرح عليكم ريبونديو، يا اخي نتوما تقولوا ريبونديو على الناس وكذا منا، وتروحوا تانتيميديو الناس، لا ليبرتي ديكسبريسيون، تروحوا ديبوزيو به بلانت في لابلجيك. ما تحشموش، ما تحشموش وما تغلبوش بسرعه، والله ما تغلبوا. شوفوا شنو نقول لكم، غير هو يدور عليكم. شوفوا شنو نقول لكم، هذه باش الجزائريين يعرفوا برك، ولا ليبرتي ديكسبريسيون. يقول لك هضر على روحك يا خويا، تحب تهضر هضر، بعد يروحوا يديبوزيو بيك بلانت في لابلجيك. لو كان جيتو رجال ما ديبوزيوش بلانت، خلوها بين الجزائريين. علاش تدخلوا لا جوستيس تاع هذا واحد برك عبكم، روحوا ديبوزيو به بلانت، ودرتو 10 باش تريبونديو على كتاب. بون نقولوا كتاب معليش من حقكم تريبونديو، والاخر علاش ديبوزيو به بلانت؟ باش يعطيكم دراهم، زعما دوماجي انتيري كيما درتو مع ارجيل 360، ومن بعد جبتو روحكم، باسكو برهنت لكم بلي هذاك المعسكري تاع مؤتمر الامه هذاك معاكم في رشاد، ديكلاراسيون تاع دروا دو لوم اوروبيان. شفت راكم مفرفشين، راكم غير تخلطوا برك، راكم اون بانيك. لا بروف هاي لك 10 باش تريبونديو على كتيب كيما تقول، لا علينا. اون توكا دونك تقول نتايا لا بيفيار مع مخابرات الفرنسيه وكذا. شنو نفهمك يا جماعه؟ باش تفهموا الكتاب تاع بن سعاده هذا اللي كتبوا على لي زوتو بروكلامي دو حراك، لازمكم تقراو ارابيسك هكذا. ارابيسك تهضر على كاع لي ريفوليسيون اراب وكاع لا كونيفونس تاع لا ناد مع لي جروب اللي نوضوهم كيما دوك 6 ابريل تاع مصر وكذا، مع هذيك توكل كرمان اللي وريتها لكم. هذوك كاع هما ينوضوا هاد لي ريفوليسيون، نوضوهم بالعقل هوب تكلاطات دخلوا الاسلاميين في الوسط. هذا الكتاب هذايا كي تقراو هذا الكتاب ارابيسك، هذا الكتاب il a été traduit en 6 ولا 7 لونغ هكذايا. هذا الكتاب سي ريفيرونس
في لي زوانجي والفينونسمون تاع لي زوانجي. هذا الكتاب هذايا باش تفهموا الكتاب تاع بن سعاده الدوزيام هذايا. هذا الكتاب شكون اللي داروا؟ هذا الكتاب شكون اللي داروا لابريفاس ويقول لك بن سعاده يخدم مع فرنسا والمخابرات الفرنسيه والاماراتيه ما نعرف شنو. هكذايا داروا لابريفاس ميشيل كولون. ميشيل كولون اسكو ميشيل كولون تاع المخابرات؟ او دوك نسمع لكم شكون ميشيل كولون تعرفوا اسكو تاع المخابرات الفرنسيه ولا لا؟ باش تعرفوا بركا تعرفوا ليكيب شكون ليكيب تاعنا وشكون ليكيب تاعهم. شوفوا مليح. Les vieillards et remémorer un mensonge. Et il faut, je pense, qui dans cette salle peut prétendre savoir tout ce qui se passe maintenant en Libye et avoir les preuves de tout ce qu'on nous a avancé. Je pense qu'une première chose qui est prudente, c'est de se remémorer que chaque guerre est précédée d'un grand média mensonge. Quand les États-Unis ont attaqué le Vietnam, ils ont dit que c'est parce que 2 navires vietnamiens avaient attaqué leur flotte. Après, ils ont reconnu que c'était faux. Quand on a attaqué l'Irak, on a dit que c'est parce qu'il avait des armes de destruction massive, qu'il était complice d'Al-Qaïda, ou toutes sortes de choses qui se sont avérées fausses. Quand on a attaqué la Yougoslavie, on a dit que c'est parce qu'il y avait un génocide au Kosovo. Un an après, j'ai eu un débat avec le secrétaire général, le porte-parole de l'OTAN, il a dit « Ah non, non, on n'a pas dit ça, c'était faux ». L'Afghanistan, on nous a dit que c'est parce qu'ils étaient responsables du 11 septembre. À chaque guerre, il y a un média mensonge. Après, on sait que c'est faux, mais le mal est fait. Et on sait aussi que ce sont des guerres qui poursuivent en fait d'autres objectifs et qui vont tuer beaucoup plus de gens que ce qu'on nous a dit. Je pense que ce serait important de prendre du recul, comme on vient de le faire, de remettre ça dans un contexte. Et justement, puisque vous m'avez fait l'honneur de m'inviter dans cette émission, qui est assez exceptionnelle, néanmoins, je pense que vous avez fait une erreur en m'invitant, parce que quand j'entends toutes ces choses-là, je me sens un peu un idiot. Ça fait déjà 10 fois qu'on m'explique la différence entre un bon arabe et un mauvais arabe, et je dois être idiot parce que j'ai toujours pas compris. Quel est le critère pour l'Europe, pour les États-Unis, pour distinguer le bon arabe et le mauvais arabe? Si on songe naïvement, par exemple, c'est là où on organise les élections. Alors dans le monde arabe, il n'y en a pas beaucoup, effectivement, mais il y en a eu une, c'était en Palestine. Et qu'est-ce qu'on a fait? Le Hamas a eu 56%, le cher président palestinien non élu ou pas réélu, qui est l'ami de l'Europe et des États-Unis, qu'est-ce qu'il a fait? Il a destitué le Premier ministre qui avait 56% et il a nommé un type qui en avait 2%. Alors là, on se dit, bon, ça c'est un mauvais arabe, il n'applique pas, il ne respecte pas les élections. Non, c'est lui le bon arabe, et ceux qu'on a bombardés, c'est les Palestiniens parce qu'ils avaient mal voté. Alors on peut essayer de trouver un autre critère, on peut dire par exemple, c'est la question des femmes. Et là, on peut dire, oui, le Hamas, sur la question des femmes, pas excellent. Mais je me souviens, pour avoir été en Irak, justement, pour voir les conséquences sur la population civile des bombes que votre camp avait lancées, je me souviens qu'en Irak, il y avait peut-être beaucoup de choses qui n'allaient pas, mais il y avait une éducation et des soins de santé formidables, et j'ai vu des femmes dans des ministères qui commandaient à des hommes, et tout le monde trouvait ça normal. Comparé maintenant, donc, je me suis dit, ça c'est des bons arabes. Non. Les Irakiens, vous vous souvenez, Madeleine Albright disait, est-ce que ça vaut la peine que 500 000 enfants irakiens soient morts à cause du blocus et de l'embargo appliqué par les gens que vous admirez, les États-Unis, la France, etc. Elle a répondu oui. Donc les Irakiens qui avaient émancipé la femme, ce n'étaient pas les bons arabes. Les bons arabes, c'est par exemple l'Arabie Saoudite, où il est interdit à une femme d'aller, de faire des études, de voyager, d'aller à l'hôpital sans son mari, etc. Eh bien, je voudrais, mais je ne vais pas vous interrompre, mais je voudrais continuer ce point pour montrer qu'on est complètement dans l'hypocrisie et dans le 2 poids et 2 mesures. Si vous prenez un autre critère, par exemple le terrorisme, en principe, un bon arabe, ça va être quelqu'un qui ne fait pas d'attentat. Pas de chance, il y a un certain Ben Laden qui a fait des attentats contre un gouvernement en Afghanistan sur lesquels on pouvait dire des choses, mais qui avait émancipé les femmes. Et là, on a, bon, Ben Laden, mauvais arabe. Alors, ah non. Le gouvernement dont vous parlez, celui de Najibullah, qui était soutenu par les soviétiques. Exactement, dans les années 80 en Afghanistan. Et donc, on va dire Ben Laden, il fait des attentats, c'est un mauvais arabe. Ah non, il est aidé, financé par M. Carter, Brzezinski, etc. À l'époque. Donc, on dit Ben Laden, Ben Laden, mauvais arabe. Bon arabe, puisqu'il fait des attentats financés par les États-Unis. Malheureusement, après, il fait les mêmes attentats
contre les États-Unis, et donc le bon arabe devient un mauvais arabe. Si on prend maintenant la question actuelle, la question de la violence et de la répression, on nous dit Kadhafi a tiré sur les civils, on attend les preuves, on nous dit il y a 6 000 morts, puis c'est 2 000, puis c'est 200, puis etc. Je pense qu'il est impossible dans ce genre de situation, les gens qui disent qu'ils ont un chiffre précis, c'est pour moi des charlatans, mais de toute façon, il y a toute une série de satellites qui ont indiqué que ce n'était pas prouvé. Je pense qu'on ne voit pas à la télévision, ça c'est sûr. Voilà, et on n'a pas ces choses, donc on le répète, on passe en boucle. Il faut se souvenir qu'il y a eu des médias mensonges avant. Il faut quand même se souvenir qu'avec Google maintenant, si je veux voir dans votre jardin la couleur de vos chaussures, je peux. Et les États-Unis ne seraient pas capables de nous montrer les massacres de 6 000 personnes qui ont eu lieu. Michel Collomb, vous savez bien que quand vous regardez sur Google dans mon jardin, c'est il y a 6 mois que vous voyez mon jardin. Non, c'est il y a 1 heure. Non, ça a changé alors. Ouais, ça a changé. J'ai regardé récemment mon jardin, c'était il y a 6 mois. Juste un point pour conclure ce raisonnement par rapport justement à ça. Admettons même que Kadhafi ait fait des choses, c'est certainement pas un tendre et c'est pas mon modèle de dirigeant pour un pays du tiers-monde. Mais il y a une chose quand même, au moment où on fait cette résolution pour aller bombarder en Libye, et j'ai été en Irak, j'ai été en Yougoslavie, je sais ce que font les bombes, et vos bombes françaises, vos bombes des États-Unis vont tuer des gens, des femmes, des bébés, des vieillards, et ça, dans quelques jours, on va le voir, et il faudra réfléchir à la responsabilité qu'on prend. Au même moment, qu'est-ce qui se passe au Yémen? Il y a des massacres épouvantables de manifestants civils qui, ceux-là, sont vraiment désarmés, et qu'est-ce qu'on fait? Les États-Unis et la France aident le Yémen. Il se passe au Bahreïn des choses épouvantables où on tire directement sur des manifestants désarmés. Et qu'est-ce qui se passe? Ce sont les États-Unis qui l'ont organisé en envoyant 2000 Saoudiens pour aller tirer sur les manifestants désarmés. Alors je m'excuse, si on veut changer de régime, si on veut mettre fin à certaines dictatures, je peux fournir à M. Sarkozy et à Obama l'adresse où se trouve le roi Fahd, et ils n'ont qu'à commencer par celui-là. Seulement, évidemment, c'est celui-là, c'est leur ami, il leur dit merci. Et le bon arabe, finalement, dans toute cette définition, c'est l'arabe qui est à genoux, qui donne son pétrole aux États-Unis, et celui-là, il pourra traiter les femmes en esclaves, commettre des tortures, du terrorisme. Celui-là, on lui fera rien, parce qu'il dira toujours merci aux États-Unis et à M. Sarkozy. Merci. Bah oui. Mais écoutez, quand de toute manière, tunisienne attendez violence contre Ben Ali en disant on en a marre que ce type se remplit les poches et de sa répression et de ses violences, à ce moment-là, que fait votre ministre? Elle propose ses flics pour aller aider à matraquer les manifestants. Et Ben Ali, la France, je m'excuse, l'a protégé jusqu'au pied de l'avion qui l'emmenait. Et là, tout d'un coup, vous me dites que toucher... est allé trop loin. Kadhafi est allé trop loin. Je vous laisserai parler, mais si vous voulez me laisser oui, mais vous parlez gentiment beaucoup terminer... et vous dites des choses incroyables et d'une simplicité je dis des choses qui ne sont pas à la télévision tous les jours, comme ce que vous avez dit. Et c'est pour ça que ça peut prendre... On ira plus vite si on ne va pas ensemble. Et c'est pour ça que ça peut prendre un peu de temps pour que ça puisse être expliqué aux gens. Après tout, ce sont des choses qu'on ne dit absolument pas dans les journaux télévisés. Donc je voudrais quand même dire une chose. Votre gouvernement qui protège... C'est aussi le vôtre, en fait. Votre gouvernement. Votre gouvernement في وجههم بلاطو افير تروا في فرنسا يخدم مع لي سيرفيس تاع فرنسا امبوسيبل انت تهضر كيما القاوريه هذه تقولوا نو سي با فري بدا في دار وفعال اوكي هذوما اصحابنا هنا يدخل نتايا هذو يخدموا مع لي سيرفيس فرنسيين ان شاء الله بيفير كاتب كتاب جديد خرجوا تيغوريزم فاس كاشي دو لا موندياليزاسيون ان شاء الله بيفير اوكي كيوري لك هنا بلي التيروريزم الاسلاميست هذا راهم يخدموا به لوكسيدون الامبرياليزم يخدم مع المخابرات الفرنسيه هذا كاع واش كتبت له خرطي على كل حال هما راح يجاوبوا لكم ماشي انايا في هذا الدومان هما يجاوبوا لكم انا ماشي كي بازيطوط نجي نجاوب في بلاصتهم انا نجاوب لك نوري الجزائريين بالله تكذب عليهم على الكتاب هذا دونك هاد الناس تحب تشوف ميشيل كولون راني مع ميشيل كولون شوف ها شوف ها نخدموا مخابرات فرنسيه هنايا امبوسيبل فهمت هادو كاع كانوا كونت لي انترفونسيون ميليتير اللي انت كنت معاهم مع لوطون هادو كاع يزون دينونسي لانترفونسيون تاع لوطون في ليبي من تم بدا الارهاب من ليبيا راحوا لسوريا داوهم لسوريا عاودوا ردوهم دوكا لليبيا نوري لك كيفاش انت تخدم مع المخابرات الفرنسيه دوك نوري لك كيفاش انت تخدم مع المخابرات الفرنسيه وصحابك يخدموا مع المخابرات الفرنسيه تبع مليح شوف
في ليبيا رحت انت وعباس عروه وراشد مسلي، شوف واش كنت تهضر وتلاقيت الناس تاع السيانتي وكذا. شوف نوريلك، شوف يا سي جي طوط رانا فوق الانترنت. وانتقل هذا الحب من جيل لقبل لهذا الجيل حقيقة حتى في المطار، ولم نكن قد استقبلنا خارج عليها الآن وبعد نصر مؤزر قد آل بهذا النظام إلى الزوال والسقوط. حقيقة شعور غامر أولا بسعادة كبيرة، وفي نفس الوقت شعور كان يتخلو نوع من الإحساس بأننا ننزل، وكانت الطائرة تنزل بنا من اسطنبول إلى بنغازي، بحيث أنه كما تعلم ليس هناك خط مباشر من أي مكان ما عدا اسطنبول. عندما وصلنا إلى بنغازي كان هناك شعور عميق، أولا أننا نقترب من الجزائر. نحن ندخل لأول مرة أنا شخصيا وأعتقد كثير من إخواني نصل إلى بلد مجاور للجزائر. فالجزائر بالرغم أننا كنا في ليبيا ولكن الجزائر كانت في قلوبنا، وكانت بطبيعة الحال تتخلل مشاعرنا. لما وصلنا إلى بنغازي شعرت أول شعور يختلفك، أول شيء تشاهده أن هناك شعب تعود له الحياة، أن هناك الناس برغم الظروف الصعبة اللي مروا بها وبرغم الأوضاع الصعبة اللي ما زالت موجودة هناك، لكن تشعر أن الناس المقابلة حقيقة حتى في المطار، ولم نكن قد استقبلنا خارج، يعني استقبلنا مثل الناس وفضلنا نحن ذلك. كان شعور أن التعامل جيد. ليبيين مثل الجزائريين مثل كثير من فيهم يمكن نوع من الخشونة في التعامل، لكن كان التعامل حقيقة رائع، كان جيد. وهذا ما لاحظناه على طول الفترة التي قضيناها هناك، هو الأخوة والتراحم واللطف في التعامل بين الناس، عكس ما تركت عليه ليبيا قبل 16 عام، بحيث أن كانت الخشونة والغلظة هي السائدة بين الناس. الأمر الثاني شعور آخر، وهو أنه هذا الشعب حقيقة يشعر أنه ولد من جديد. تشعر في كل الناس حديث في كل الجيل اللي قبله تربى على حب الثورة الجزائرية، اللقاء مع أغلبية الغالبة بالرغم من كثيرين ربما لم نلتقيهم أبدا، ربما سمعوا عنا وسمعنا عنهم، وهناك حتى من لم يسمع عنا لأنه ربما كان مغيب في السجون، لكن حقيقة كان اللقاء أكثر من أخوي، بل كان ربما حميميا. وأرحب بك وأنك أخ كريم وابن أخ كريم وابن شعب شقيق. الجيل اللي قبله تربى على حب الثورة الجزائرية، وانتقل هذا الحب من جيل لقبل لهذا الجيل، وكلهم يشعروك في البداية أنك مرحب بك وأنك أخ كريم وابن أخ كريم وابن شعب شقيق. فكان شعورنا واخ شقيق وكذا. تلقاوك صحاب السيانتي كما تقول انت في هاد لا فيديو، لقاوني لقيت ثوار وشفت الثوار وكذا. دوك نوريك شكون الثوار. هنا كنت نتايا قابل باللي فرنسا بومباردات بلاد ليبيا، شو كيش راهي اليوم، قتلوا القذافي وخربوا البلاد كومبلي. انت كنت تتسفق معاهم مع المخابرات الفرنسيه، باسكو لو كان ماشي المخابرات الانجليزيه، باسكو انت انجليزي بريطاني، ولو كان ماشي التركيه والفرنسيه انت ما تدخلش ليبيا هذاك الوقت. كانت تحت حصار جوي، ما كاش اللي يدخل نو فلاي زون خويا. باش طياره تهبط كيما الطياره تاع ساركوزي وبرنار اونري ليفي، في اي بي هبطوا. في اي بي علاش؟ باسكو تخدموا مع المخابرات، سينو كيفاش تهبط انت؟ كيفاش تهبط في ليبيا؟ انت وعباس عروه ومزلي درعوا في الغاشي، انت اللي تخدم مع المخابرات الفرنسيه. انتم اسمع مليح، دوك يطلقوكم في سوريا وفي دامنا خفتوا وتدوروا تدخلوا فرنسا. شوف نوري لك شكون هو الخدام تاعهم. تبا روحك مليح. شوف نوري لك كي نقعد لك في ليبيا هكذايا. شوف يا Souvenez-vous, 7 personnes sont mortes au métro Saint-Michel en 1995. وبعدين نقبل الدفاع في هذه اللحظة. de comportement. نقبل الدفاع في هذه اللحظة، نقبل موقفه في هذه اللحظة. وبعدين لما نتخلص من أخويا المسلم ويقولوا هو اللي يدعم وهذا صهيوني يدعم، نعم هذا صهيوني، نعم هذا يدعم إسرائيل،
نعم هذا ضد كل على حاجة عندها علاقة بالإسلام، لكن الليبيين اللي جاك وانت تغرق يمثلك أي شيء باش يسحبك من الغرق، اخرج من الغرق وبعدين تفاهم معاه، وأنا على يقين الليبيين سيصرفوا هكذا. تكلمت مع بعض كبار المعارضين الليبيين قالوا مش هذا بالنار، نحن نعرف أنه صهيوني لكن نحن نغرق. قذافي اللي المفروض انه رئيس معليش انا نعرفوا بلي صهيوني بس معليش سنقبلها في حينها. تسمى انت تقبل كيما قبلتها في ليبيا وتقبلها في الجزائر، نو ولا زعما الجزائر لا برنار اونري ليفي مع اصحابك قالوا لنا اصحاب سيانتي. شوف اصحاب سيانتي، شوف واش يقول لك برنار اونري ليفي تاعك، تبع مليح نوريلك صحابك تاع سيانتي. تجي اليوم تقول لنا انا وطني وبن سعاده مع الاخرين وما نعرفوا شنو بطاطي بطاطا. هاك شوف صحابك، شوف صحابك، شوف شوف صاحبك عبد الجليل، شوف mais je pense comme vous qu'il vaut mieux faire que dire. This is a letter. It comes with a letter from the international community or from France. Let's take time. 5 minutes. Okay. Since I arrived, I understood that what we can bring to you is 3 things. Yes. International community can bring 3 things. Number 1, no-fly zone. Number 2, bombing of the airport of Sirte, of the airport of Sema, in the south, Saba. The bombing. Bombing. Okay. And the bombing of the bunker of Gaddafi. Number 3. Legitimate representative of the Libyan people cannot be Gaddafi now. شرعية الدول الليبية مش قادافي تو. It should be you and the committee. We take the plane tomorrow. We are in Paris Monday morning, and President Sarkozy will receive you with all the honors or your representative at Palais de l'Élysée. This is equivalent. Is the first step toward recognition. France will be the first country to receive official. ستكون أول دولة تستقبلكم مجلس الانتقالية. احنا ماشي قالوا في الكتاب ساعات. أنا نجيب لك فيديو صوت وصورة ديالك وصحابك. أنت برنار أوليفي على بالها بلي صهيوني وكذا. First no fly zone أخويا يدير له هكذا. 2 bombing. يس ونديك من يدك لفرنسا واستعرفوا بك وندو ليبيا، وانت حبطت من الطياره مع عباس عروه بدا استقبلوك في ليبيا. نعم هادو ثوار وهادو كذا. انت ماشي حركي نتايا. اذا كنت ماشي حركي اي واحد الوقت رانا فيه يا اخو تشوف انكرويابل وزيد تهضر يا اخو توري لي وجهك خاسر ديجا. شوف خاسر شو نزيد نوري لك؟ شوف كيفاش تخدم يا وليدي. منو؟ عيب عليكم الاستقبال بالخارج، وانت ماشي غير الخارج تستقبل، ماشي غير بالخارج يا انت ماشي كنت تخدم مع المخابرات الفرنسيه باش تحبط فرنسا هكذايا. شنو نوري لك؟ شوفوا هاد لا فيديو هذه نحبها لا فيديو شغل كوستيما كرافاطه وصوروك زعما شغل قالوا لك روح تمشي هكذا وانت زعما تورني فيه روح تبيع يا لي فرونسي. شوفوا يا الخاوه شنو نوريك تهضر نتاع رجالي سمعت. شوفوا convaincu que la majorité, pour ne pas dire la quasi-totalité de ces massacres sont le fait de services secrets algériens, la sécurité militaire, et cela pour tenir la société algérienne en, si vous voulez, en piège
Et parce qu'ils ont besoin, le régime a besoin d'un minimum de violence pour pouvoir gérer la société algérienne. وانت تهضر على اللي يخدموا مع لي سيرفيس فرونسي وانت تبيع بالكوستيم والكرافطه والكورطاب. دبلوماسي سابق يا دبلوماسي سابق بياع جديد. راح تضرب في لي سيرفيس تاعنا لفرنسا في الجيش تاعنا. سيرفيس هما اللي يقتلوا هما يداروا لي ماساكر في الجزائر. ما تحسبش على ارضك. وبرنار اونري ليفي تصفق عليه. وتجي تقول لنا تحكي لنا انت شكون هو الخبيث شكون هو الحاكي شكون يخدم مع المخابرات الفرنسيه. نهار تحير يا تحير دوخ. تفكرك غير نفكروك باش تعرف. لازمك تكون تعرف هاد الشيء كامل الناس لازم تعرفوا. شو واش يقول عليك طاماط الله يرحمه. في قضية طاماط الله يرحمه ولا كريكيتيكو واش كان يدير واش كان يقول على النساء وكذا من عليك. بصح هذاك براجل عليك. هذاك راح يقابل حبط للبلاد. مات كراف دو لافان ولا قتلوه التاريخ يقول لنا واش كاين. هكذايا بصح شو كيفاش عطاك انت طاماط كي تكون انت وي طاماط ما طاماط الله يرحمه. شو كيفاش عطاك شوف. خلاها شهاده هذه للتاريخ ليك انت. استعماره للجزائر كما يريد المعارض العربي زيتون الذي ادعى في قناه الجزيره انه ترك الدبلوماسيه ليصبح خبازا من اجل وطنه. ولم يكن للناس انه يملك في بريطانيا هو واقاربه 3 محلات على الاقل لصناعه الحلويات الفاخره وليس الخبز. لم يفسر للناس مصدرها المعني. زيتون الذي سافر لليبيا للتعامل مع ثوار الناتو على الجزائر والذي يريد إدخال هواتف الثريا إليها لإشعال الثورة الفيسبوكية على طريقة موزة وبعيرها. أريد أن يعود الاستعمار إلى الجزائر كما يريد أحمد يحيى الذي لم يذق يوما طعم عسى الشرطي في مظاهرة أو إسفلت السجن في قضية. هذا الله يرحمه قولها ويضرب في الحراك نو. تقدر تقول هذا ويضرب في الحراك. تقدر تقول هذا ويضرب في الحراك كونتر الحراك. هذا راه ميت الله يرحمه. خلى لك شهاده. شفت؟ يقول لك انت تخدم مع الثوار تاع الناطو. الناطو شكون؟ لا فرنسا ولا الامريكان ولا الانجليز ولا الالمان. كاع الناس تعرفك كاع كامل. تحب تجوز روحك باطل وكذا وكدي في الدراري صغار ذاك اللي ما يفهموش السياسه وكذا راك تكركر فيهم. جيت هذا ما كان. وتجي تهضر على بن سعاده وتقول بن سعاده يخدم مع المخابرات الفرنسيه. يا اخي حلايا. شنو نزيد نوري لك واحده اخرى. واش قال لك سالم زهران؟ حتى سالم زهران على بالو باللي انتهى تاع المخابرات. شوف يا وليدي شوف. باش نوري لك برك. يا ليت السيد يناقش الافكار ولا ينزل. انا لولا احترام المشاهدين الكرام لاسمعته كلمه الافكار تاكلك ان شاء الله. انت شافت اخواني مجرم. انت لو ما بتشتغل لا داعي لشخصنا. سيد سالم ما بتكون على الشاشه. انت لازم تكون بالحبس. ولك انت هذا اللي فجر حاله مثلك سالم. سيد الله انت ينزل. انا لولا احترام. شو كاش يقول لك انت مخابرات. شوف يا ليت السيد يناقش الافكار ولا ينزل. انا لولا احترام المشاهدين الكرام لاسمعته كلمه. الافكار تاكلك ان شاء الله. انت شافت اخواني مجرم. انت لو ما بتشتغل لا داعي لشخصنا. سيد سالم ما بتكون على الشاشه. انت لازم تكون بالحبس. ولك انت هذا اللي فجر حاله مثلك زميلك رفيقك. طبعا انتم تبعتوا الناس. انت يا مخابرات تشتغل مع الانجليز يا اما نحن على الهواء. اللي عنوان انك مفكر واديب. انت اخواني مع المخابرات كي يعرفوك. لا موضوعنا اردوغان. وضعك تحت بلدانهم بالربيع العربي وكذا من الناس ما يعرفوك بلي مخابرات. ايوا ما تقدرش انت تعيش بلا ما تخدم مع المخابرات. امبوسيبل كاع واش كنت تبيع على الجيري كامل. فرنسا تروح تقول لهم لي سيرفيس الجيريان هما اللي داروا البومبا في فرنسا. حبيت تشعل النار. حبيت تدخلوا فرنسا في الجزائر. تروح تقولوا هكذا يقتلوا لك الشعب تاعك. سي كوا ليستوار. ليستوار سي كنت تحبي تدخلوا في الجزائر. شكون هما لي فرنسي؟ انت تقول لا نو احنا ما نخدموش مع فرنسا. ايوا de l'Observer. À l'époque des attentats de Paris, il était encore en poste en Libye et ses collègues des services secrets lui ont fait de droits de confidence. Non, ils ont
l'entreprise militaire, particulièrement donc des gens à l'ambassade qui n'ont pas hésité à dire bon, écoutez, il faut que la France ne change pas de comportement, ne change pas de soutien. Il faut les faire, les conduire dans un sens donné. Je crois que les bombes, c'était surtout pour que la France ne change pas de position, ne change pas de ce soutien aussi précieux pour une condition. سمعت كاش راك تشيت لهم وراك تقول لهم بلي لي سيرفيس سكري تاعنا هما يديروا البومبات في فرنسا ما عندك اوكين باب. امنوني انا دبلوماسي. انت قعدت في الجزائر حتى ل 95 وفي 5 اكتوبر 88 كنت مع العسكر ما كنتش مع الشعب كنت ميليتار نتاعي وحتى 95 باش روحت قعدت كاع لا بيريود هذيك باش من بعد هربت ورحت زعما فرنسا تقول لهم بلي هما اللي كاش نهار شفت بن سعاده كتب هكذا قال بلي لي سيرفيس سكري تاعنا داروا البومبات في فرنسا ولا قتلوا ولا وتجي تقول الناس يخدموا معاهم انت خدم معاهم انت شحال خدمت معاهم ليبيا سوريا خدمت معاهم بارتو شفت دوك تهرب متقدرش تجاوب والو بصح يطيحوا عليك الناس يعرفوك انا بيا خسرتكم باسكو ما تجاوبوش كي ما تجاوبوش تغرقوا هذا هو الديفو اللي ما فهمتوش زعما تجرو كاع زعما مخاخ حبيو تريبونديو بالسعاده كاع حبيو توريو المستوى تاعكم معاه باسكو هارب عليكم في المستوى هو لازم نجيبولو لي تينور تاع لي ديبلومي لازم نجيبولو بريزيدون تاع تونس يا ويا صوالتي سامب غير بوشاشي قلنا وين دا الدراهم وعلاش دا الدراهم واش دا الدراهم هذوك سيتو هذا وهو يعدي علاش كان يجتمع مع لانيت بوندون دي زاني وعلاش كان يخدم عندهم هاي لا ريبونس صغيره خفيفه حبيتو كاع تمجدوا روحكم زعما دوك نسقطوا جبنا كاع لي زانتيليكتويال اللي كان باش يكتبوا اون فان كونت طيحتوا بروحكم برك هاي لا ريبونس ماشي عليهم هما عليك نتايا باسكو هما مازال بالعقل 320 باج نحطوا الوقت باش نقراوهم هكذايا ورايحين يكتبوا عليكم ماشي نيمبورت كي هذا كل واحد يدافع على نفسه هكذايا كي ولاو الناس اللي فلورتيو مع الارهاب مع القاعده والدلاتي هكذايا والاخر يقول لك قتلوا لي زانتيليكتويال ولاو دي ديبلومي حاجه ويريبونديو على الرجال يقولوا بلي الرجال يخدموا مع لي سيرفيس سكري فرونسي نتوما اللي تخدموا مع لي سيرفيس سكري فرونسي اللي ما حبوش يحبطوا لي الجزائر لو كان جات الجزائر نبيعوا على فرنسا لو كانوا بعثونا لهنا خلاوها يخرج فهمت هما اللي يعاونوكم فرنسا يعاونوكم نتوما ولاد فرنسا فهمت اونتوكا خاوتي نتهلاو في روحكم مازال نزيد نجيكم فيديو باسكو مازال لاصويت تجي طويله نوريكم شنو هي الثوره المضاده وشكون دار الثوره المضاده واش معناتها الثوره المضاده اللي يهضروا عليها اللي يديروها هما وكيما تاكلوا لهمش يقول لك داروا لنا ثوره مضاده للحراك هما حبوا يخطفوا الحراك هكذا كي زدمنا عليهم حنا نحيناهم من الحراك فيقنا الناس قالك داروا لنا ثوره مضاده للحراك ما قصدناش الحراك حنا ما قصدنا لا حراك لا والو الشعب الجزائري حر يدير واش يحب فهمت يحب يفوطي يحب ما يفوطيش يحب يقعد يمانيفيستي ما يقعدش يمانيفيستي هذا شغله فهمت حنا رانا عايشين في الغرب نصحوا باش ما يصراش الهول برك اما لي ديسيزيون يحكموهم هما ولا خرجوا لي بريزونطون يخرجوهم هما فهمت هذيك كي تحب تعطي القيمه للشعب الجزائري تعاوش تردوا للتسعينات تهلاو في روحكم خوتي والسلام عليكم ورحمه الله